دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار. وآلائه الجسيمة. ومن أعظم النعم أن هدانا الله للإسلام، وهدانا للقرآن ولهذه السنة، وهدانا لهدي النبي صلى الله عليه وسلم، وجعلنا من خير أمة أخرجت الناس. ومن أعظم ما يمن الله به على العبد، بل هي من علامات توفيق الله للعبد، أن يوفقه الله للعلم وحضور مجالس العلم. فقد جاء في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنه عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال العلماء: والذي لا يريد الله به خيرا لا يفقهه في الدين، فإن الجهل منقصة والعلم منقبة ورفعة. والله عز وجل رفع قدر العلماء وطلاب العلم. ومن الذين كانوا مجددين لدين الإسلام وجددوا في العلم في عقيدة أهل السنة في الدفاع عن الإسلام والدفاع والرد على المحرفين والمعطلين والمؤولين هو شيخ الإسلام أحمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن تيمية الحراني الدمشقي رحمه الله رحمة واسعة. ولد عام 661 للهجرة النبوية، مؤلف هذا الكتاب، وكانت وفاته سنة 728 للهجرة. شيخ الإسلام ابن تيمية هو مؤلف هذا الكتاب، وهو علم معروف، ولم يمر على الأمة منذ 8 قرون. أقول لم يمر على الأمة منذ أن مات شيخ الإسلام إلى يومنا هذا مثله في سعة العلم والتبحر والعمق والنظر الثاقب، والذي استطاع أن يستنبط من نصوص القرآن والسنة ما لم يسبق إليه رحمه الله رحمة واسعة. وكتبه طرح الله فيها البركة، وطرح الله البركة حتى في طلابه ومؤلفاتهم. شيخ الإسلام كتبه ألقى الله لها القبول، فلا تخلو منها مكتبة ولا بيت طالب علم، ولا يمكن لطالب علم يتعلم الفنون خاصة علم العقيدة ولا يعرف شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. هذا الكتاب الذي بين أيدينا اسمه العقيدة الواسطية، وهو له قصة أن رجلا من واسط وهي في العراق أرسلوا رسالة لشيخ الإسلام يسألونه عن جمل في الاعتقاد. قالوا: اكتب لنا جملا في اعتقاد أهل السنة، فإنه قد ثار في بلدنا من يقول كذا وكذا. ولذكاء شيخ الإسلام وعمق فهمه كتبها لينتفع بها طالب العلم وغير طالب العلم. فجاءت هذه الرسالة العظيمة مختصرة، وغالب ما فيها نصوص من الكتاب والسنة، حتى يبرهن لمن خالف هذا الاعتقاد أن عقيدتنا مستمدة من كتاب الله ومن سنة رسول الله، وليست بأهواء الناس ولا بعقولهم ولا بآرائهم، وإنما مستند عقيدتنا هي نص الكتاب والسنة من عند الله جل وعلا. وحاول أن يجعلها شاملة لغالب أبواب الاعتقاد، وهي كذلك، فقد تكلم فيها عن أصول أهل الإسلام الشهادتان، ثم تكلم عن أسماء الله وصفاته، ثم تكلم عن أركان الإيمان كلها الستة المعروفة، وتكلم عن باب الإمامة، ثم ذكر الصحابة وباب الإيمان. وبهذا جاءت جمل الاعتقاد كلها في هذه العقيدة. هذه الرسالة العظيمة حدثت له محنة فيها شيخ الإسلام، ذكرت تفاصيل هذه المحنة في المجلد الثالث من فتاوى شيخ الإسلام ابن تيمية. ذكر شيخ الإسلام وكتب فيها ما حصل له من امتحان وبلاء بعد أن ألف هذه الرسالة. فقد ثار أهل البدع
والذين يؤولون ويحرفون نصوص الكتاب والسنة في عهده ووشوا به عند السلطان، فأحضرهم السلطان ليناظروه وناظرهم وقالوا له أنت تقول كذا وتقصد كذا، قال لا أنا أقصد كذا، ورد على كل ما افتروا عليه وأغروا به السلطان. وكان في وقت هذه المناظرة هو يذكر عن نفسه ماذا حصل بينه وبين هؤلاء الذين أخطأوا عليه وحاولوا أن يبينوا أنه على ضلال، ولكن رحمه الله كان ذو حجة قوية، وكل مناظراته التي دونت تدل على ذكائه وعمق فهمه وعلمه رحمه الله. هذه العقيدة اعتنى بها العلماء عناية كبيرة، ولذلك كثرت شروحها. من هذه الشروح، وأنا أنصح طالب العلم لا يستغني عنه، كتاب التنبيهات السنية شرح العقيدة الواسطية لعبد العزيز بن ناصر الرشيد، وهي من أنفس، لماذا أقول من أنفس الشروح؟ لأنه حلل ألفاظ العقيدة لفظة لفظة، فكشف عن معاني هذه الرسالة. ومن الشروح أيضا كتاب الروض الندية شرح العقيدة الواسطية للشيخ عبد العزيز الفياض، أو الشيخ زيد الفياض، الشيخ زيد الفياض رحمه الله. ومن الشروح كذلك شرح شيخنا العلامة ابن عثيمين رحمه الله، محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله رحمة واسعة. وكذلك من الشروح شرح الشيخ العلامة الشيخ صالح الفوزان، وهو شرح مرتب يرتب فيه المعلومات، ويصلح لمن بدأ في الطلب أن يعتمد على هذا الشرح، لأنها لم يكن فيها إسهابا ولا تطويلا ولا تعقيدا في الألفاظ، وإنما جاء الشيخ بالقواعد العلمية بشكل مبسط ميسر، وهو متن أو شرح يصلح لمن بدأ في طلب العلم. وهناك من الشروح كذلك شرح للشيخ خالد المصلح، جمع كلام شيخ الإسلام ابن تيمية في شرح الواسطية، جمع كلام شيخ الإسلام لشرح كلام شيخ الإسلام، وهي ملحظ نفيس جدا وجميل يعني ولطيف أن تأتي بكلام شيخ الإسلام المتفرق في كتبه ليشرح بعض هذه الألفاظ. وهناك شرح صدر مؤخرا واطلعت عليه فوجدته نفيسا ومتينا، وأنصح طلاب العلم الاقتنائي، وهو شرح معالي الشيخ صالح آل الشيخ، أسماه اللآلئ البهية في شرح العقيدة الواسطية. أيضا طبع مؤخرا شرح للشيخ العلامة شيخنا الشيخ عبد الرحمن بن ناصر البراك. وهناك تعليقات على الواسطية للشيخ عبد الرحمن السعدي، له تعليقات على العقيدة الواسطية للشيخ عبد الرحمن السعدي. الشروح كثيرة والوقت يطول، لكن لعلنا نبدأ. تقرأ يا شيخ؟ تفضل. ولا المشكلة أنه هذا تكليف ما لا يطاق أن تشرح المتن في مجلسين، لكن لعل الله يكرمنا بكرامة ننتهي منها. تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين. قال شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اقرارا به وتوحيدا، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. باعتقاد الفقه النجية المنصورة إلى قيام الساعة هو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والإيمان بالقدر خيره وشره. ومن الإيمان بالله الإيمان بما وصف به نفسه في كتابه وبما وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. بسم الله الرحمن الرحيم. المؤلف بدأ بالبسملة في بعض النسخ، البسملة بسم الله الرحمن الرحيم، وهي سنة قرآنية ابتدأ الله بها كتابه، وهي سنة نبوية كان النبي صلى الله عليه وسلم يبدأ خطاباته وخطبه ومكاتباته ومراسلاته بالبسملة،
وأيضا ثبت في حديث حسن بشواهده وطرقه: كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله أو بذكر الله أو بحمد الله على اختلاف الروايات فهو أقطع، يعني أبتر. والبسملة هي آية منفصلة قبل كل سورة إلا سورة التوبة، وهي جزء من آية في سورة النمل. الصحيح أنها آية متصلة من سورة الفاتحة تقرأ، ويجب أن تقرأ مع سورة الفاتحة. والبسملة نشرحها شرحا سريعا وموجزا. الباء حرف جر، والاسم قيل من الوسم أو السمة، وقيل من السمو، وأصله العلامة التي تدل على الشيء. بسم الله، الباء والاسم الجار والمجرور قيل متعلق بمحذوف، أي أبتدئ ببسم الله، وقيل المحذوف كل بحسبه، فإذا كنت تأكل تقول آكل بسم الله، وإذا كنت تقرأ تقول أقرأ بسم الله، وإذا كنت تصلي تقول أصلي بسم الله، أو جئت تقرأ القرآن فتقدر محذوفا على حسب حالك. فنحن الآن نبدأ الشرح نقول نبتدئ شرحنا ببسم الله، وهكذا. الله لفظ الجلالة علم على الله جل وعلا، ولفظ الجلالة مشتق من التأله وهو التعبد، يعني معناها المألوه المعبود، وهذا الصحيح في معنى لفظ الجلالة الله. يقول رؤب بن العجاج: لله در الغانيات المدهي سبحنا واسترجعنا من تأله، يعني من عبادتي. فالتأله والتعبد وهو مأخوذ، فمعنى الله قالوا أصلها الإله، فحذفت الألف وأدغمت اللام في اللام فصارت الله. ويقال أن سيبويه لما مات رؤيت له منامات، فكان لما رأى قال: ما فعل الله بك؟ قال: أدخلني الجنة. قيل: بماذا؟ قال: لأني قلت عن لفظ الجلال في كتابه، الكتاب لسيبويه، قال: قلت أنه أعرف المعارف. هذا تمجيد لله فعلا، الله هو أعرف المعارف. واسم الله هو أعظم اسم، لأنه به توصف الأسماء، به يوصف الله جل وعلا، فيقال الله الرحمن الرحيم العليم السميع، فهو قيل أنه من أعظم الأسماء، وقيل أنه اسم الله الأعظم. بسم الله الرحمن الرحيم، اسمان لله جل وعلا يدلان على صفة الرحمة. ولكن ما الفرق بين الرحمن والرحيم؟ العلماء ذكروا عدة فروق. الفرق الأول قالوا أن الرحمن عام لكل البشر مسلمهم وكافرهم، والرحيم خاص بالمؤمنين. الفرق الثاني قالوا أن الرحمن رحمن الدنيا والآخرة، ورحيم قالوا الفرق الثاني أن الرحمن رحمن الدنيا والآخرة. وقيل الفرق الثالث أن الرحمن لا يسمى به إلا الله جل وعلا ولا يجوز، أما الرحيم فقد يسمى، لأن بعض أسماء الله الحسنى لا يجوز أن يسمى بها غيره. فأنت تقول فلان عليم، فلان كريم، كرم يخصه للمخلوق لا يشبه كرم الله، لكن الاسم يطابق. لكن الرحمن لا يطلق إلا على الله جل وعلا، مثل الصمد، مثل الواحد الأحد، مثل رب العالمين، مثل الله، هذه لا تطلق إلا على الله جل وعلا. قالوا ومنها اسم الرحمن. ولذلك يقولون أن مسيلمة الكذاب عليه لعائن الله من عقوبات الله له سمى نفسه رحمن اليمامة، فعاقبه الله، فلا يعرف الآن مسيلمة لا اسم أبيه ولا جده، يعرف مسيلمة الكذاب لأنه نازع الله في اسمه وادعى النبوة. كيف؟ لما جاءوا في صلح الحديبية قال النبي صلى الله عليه وسلم: اكتب يا علي رضي الله عنه، هو كان كاتب الصلح، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذي كان من طرف المشركين سهيل بن عمرو قال: لا نعرف إلا رحمن اليمامة، يقصدون من؟ مسيلمة. قال: اكتب باسمك اللهم. فغضب الصحابة، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اكتب امحو يا علي واكتب باسمك اللهم، للمصلحة، قد تترك بعض الأمور اليسيرة لتحقيق مصلحة المسلمين، فمسحها. ولذلك الله عز وجل ماذا قال؟ قال: وهم يكفرون بالرحمن، ينعت على المشركين، يكفرون باسم الله الرحمن، لا يؤمنون به.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قال المؤلف: الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الحمد لله، الحمد هو الثناء على الله جل وعلا بأنواع المحامد، لأنه سبحانه له النعمة وله الفضل، فهو ربنا الذي خلقنا من عدم، والذي هدانا وكفانا وأوانا، والذي كل ما نعيش فيه من فضله سبحانه وتعالى، وكل ما نوفق إليه من خير فهو منه سبحانه، فهو له الحمد وحده دون ما سواه، فلا يحمد إلا الله. ثم قال: الذي أرسل رسوله بالهدى وكفى بالله شهيدا. ثم قال: وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. الشهادتان، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، هما عمودا الإسلام وأول ركن من أركان الإسلام، والمقام لا يتسع لذكر معناهما. أشهد أن لا إله إلا الله، لا معبود بحق إلا الله، أي كل ما عبد من دون الله فهو باطل. وانتبهوا، أنا أريد أن أقف مع وقفة لطيفة وبسيطة في الشهادة لا إله إلا الله. لا معبود بحق إلا الله تتكون من ركنان: الإثبات والنفي. إلا الله إثبات العبادة لله وحده، لا إله أي نفي العبود عن ما سوى الله. لكن يجب أن نعرف أن إذا قلنا ركنان يعني أنك لو أتيت بالتوحيد، انتبهوا هذه نقطة مهمة، لو أتيت بالتوحيد دون أن تكفر بالطاغوت فإن توحيدك لا يقبل. طيب، لأن النفي لا معبود إلا الله، يعني لا معبود بحق إلا الله، هذا النفي هذا اسمه في نصوص الكتاب والسنة الكفر بالطاغوت. الدليل على ذلك أن الله عز وجل قال: فمن يكفر بالطاغوت، جاء بالركن الأول، ويؤمن بالله، هذا هو التوحيد، فقد استمسك بالعروة الوثقى وهي لا إله إلا الله، عندما فسرها المفسرون. إذا أردت أن تستمسك بالعروة الوثقى وهي لا إله إلا الله تكفر بالطاغوت وتؤمن بالله. لم يقل تؤمن بالله وتسكت، لا، قال لا بد من الكفر بالطاغوت. وجاء في صحيح مسلم حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله، جاء بالتوحيد، انتبهوا، وكفر بما يعبد من دون الله فقد حرم ماله ودمه وحسابه على الله عز وجل. قال العلماء: لم يعصم دمه وماله ولا يصبح مسلما إلا لما كفر بما يعبد من دون الله. طيب، خلونا ننزل للميدان تطبيقيا لهذه القاعدة. فلو جاءنا إنسان قال: أنا لا أعبد إلا الله، أنا أوحد الله، قلنا: ممتاز، أنت حققت الركن الأول. لكنه قال: أنا أعتقد صحة كل ما يعبد من دون الله، يسلم ولا ما يسلم؟ ما تصح شهادته، ولا يسلم ولا يقبل منه، لا بد أن يكفر بما يعبد من دون الله. بمعنى، هنا سؤال يرد: طيب، ما هو معنى الكفر بالطاغوت الذي هو ركن من أركان لا إله إلا الله؟ ما هو الكفر بالطاغوت؟ أول معنى له الكفر بما يعبد من دون الله بنص القرآن، السنة فسرتها: وكفر بما يعبد من دون الله. يعني لو رأيت إنسانا يسجد للصنم تقول: هذا لا يجوز، هذا شرك وكفر بالله وغير صحيحة وأنه إشراك. لو رأيته يعبد الصليب تقول أن هذا كفر وشرك. لو رأيته يعبد البقرة تقول هذا شرك وكفر بالله. لو رأيته يعبد الفار تقول كل ما يعبد من دون الله. الثاني من معاني الكفر بالطاغوت أن تعتقد أن كل دين غير دين الإسلام باطل ولا يقبله الله. تعتقد أن دين النصارى باطل، ودين اليهود باطل، ودين المجوس باطل، ودين البوذيين باطل، وأنه لا دين صحيح يقبل عند الله الآن إلا الإسلام الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم، لأن رسالته ناسخة لكل الرسالات، وأن هذه الأديان دخل فيها التحريف والتبديل والشرك. فلو جاءنا إنسان قال: أنا أقول لا إله إلا الله وأؤمن بالرسول، لكن يعتقد دين النصارى أو اليهود صحيح وإيمانهم صحيح، فهذا ينقض لا إله إلا الله ويكون مكذب بآيات القرآن الكثيرة، لأن الله عز وجل، هذا دليل. قد تطلبني، لا بد تطلبني الآن بالدليل على هذا المعنى. يقول الله عز وجل: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. مما يتضمنه الكفر بالطاغوت أن تعتقد بكفر كل من دان بغير دين الإسلام، وأنه إن مات على الكفر فهو خالد مخلد في نار جهنم. هذا من الكفر بالطاغوت. أول تعتقد الأديان باطلة، أيضا تعتقد أن من دان بغير دين الإسلام فهو كافر ولا يشك فيها مؤمن، لأن الله عز وجل في آيات صريحة يقول:
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة، وقال إن الذين كفروا من أهل الكتاب اللي هم اليهود والنصارى والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. هذه معاني من معاني الكفر بالطاغوت الذي تتم بها شهادة أن لا إله إلا الله. شروطها معروفة السبعة ونواقضها، ثم شهادة أن محمد رسول الله. المؤلف تشهد وقال وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة أن محمدا رسول الله سردا وسريعا لأن الوقت لا يكفينا. لو سئلت كيف تصبح مؤمنا بالرسول أو أديت شهادة الرسول حقا وصدقا، نقول بعدة أمور، انتبهوا وأنا أذكرها برؤوس وأقلام على وجه السرعة. أولا أن تعتقد أنه رسول الله حقا وصدقا، تؤمن به أنه رسول الله حقا وصدقا من عند الله. يعني مو مثل ما يقول بعض المفكرين محمد رجل عظيم، لا، تعتقد أنه رسول الله جاء من عند الله. واضح؟ يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله، أمر الله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بالذي جئت به إلا كان من أهل النار. فهذه نصوص صريحة أن مما تتضمن شهادة أنه رسول الله شهادة حقة. أول تؤمن أنه من عند الله وأنه رسول الله حقا وصدقا. الثاني طاعته فيما أمر والانتهاء عنه عما نهى عنه وزجر. فنحن نؤمن، انتبهوا، فرق بين أطيعه في بعض الأوامر وقد أقصر، لكن أؤمن أن طاعته واجبة وأنه يجب أن أتبعه وأطيعه، والذي لا يؤمن بذلك ينقض لا إله إلا الله وينقض محمد رسول الله. يجب أن نؤمن أن طاعة النبي صلى الله عليه وسلم وأنه مصادر الوحي قول النبي صلى الله عليه وسلم وحديثه. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. قال العلماء أنه جعل طاعة الرسول مستقلة، بمعنى أن ما يأتيه يقوله النبي صلى الله عليه وسلم من الأحاديث غير القرآن هو وحي مثل القرآن. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه، يعني السنة. وقال لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته يقول ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه وما لم نجد لا نتبعه. لا، يوجد في القرآن هذا وحي ونؤمن به ونعمل به وأحكام، والمصدر الثاني السنة لأنه وحي. هذا من الإيمان بالرسول صلى الله عليه وسلم. الثالث تصديقه فيما أخبر من أمور غيبية سابقة أو لاحقة، وما أخبرنا به من الأمور التي لم نشاهدها. أخبرنا عن الله وعن أسمائه وصفاته وعن الجنة والنار وعن القبر وعذابه ونعيمه، وأخبرنا عن الأمور السابقة واللاحقة وعن الشفاء لبعض الأدواء ونحوها، نؤمن بها إيمانا لا شك فيه ولا ريب. الرابع مما يتضمن شهادة أن محمد رسول الله محبته صلى الله عليه وسلم وتقديمها على الأهل والمال والنفس. يقول في الحديث المتفق عليه من حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. الأمر الرابع أن تعتقد أنه لا يعبد الله إلا بما شرع رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي مردود عليه. الأمر السادس اعتقاد ختم رسالته، وأن رسالته خاتمة الرسالات وأنه خاتم الأنبياء المرسلين. يقول الله جل وعلا ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولذلك العلماء قالوا الذي لا يعتقد أن النبي صلى الله عليه وسلم خاتم النبي كافر مكذب بالقرآن. وجاء في الحديث المتفق عليه أنه قال وختم بي النبيون. الذي يعتقد أن هناك رسول بعد النبي صلى الله عليه وسلم مكذب بالقرآن وناقض لا إله إلا الله وشهادة أن محمد رسول الله. السابع اعتقاد عموم رسالته للجن والإنس ولكل البشر، أحمرهم وأبيضهم وأسودهم وعربهم وعجمهم. يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم وكان النبي يبعث في قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. الأمر الثامن الدفاع عنه صلى الله عليه وسلم، وجوب الدفاع عنه بكل ما يستطيع الإنسان بقلمه وبماله وكل ما يستطيع لمن آذاه في عرضه أو في رسالته، لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. قال العلماء التعزير
هو الدفاع عنه، والتوقير هو الاحترام، وهو من صميم الإيمان ودليل على عظيم الإيمان، إلى آخر ما تضمنه شهادة مع رسول الله، لأن الوقت يضيق بنا. قال اعتقاد، ثم قال صلى على النبي صلى الله عليه وسلم، والصلاة من الله على النبي وعلى عباده، والثناء على النقول صلى الله على النبي، يعني أثنى عليه في الملأ الأعلى على النبي صلى الله عليه وسلم. وتأتي بمعنى الصلاة يعني الدعاء، صل عليهم إن صلاتك سكن لهم، يعني قيل معناها الدعاء بالخير. واختلف العلماء هل هي واجبة إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يصلى عليه ولا لا. الأحناف وجمع من الشافعية يرون الوجوب، وشيخ الإسلام يقول وجوب الصلاة، يرى أنها حين الدعاء لما تدعو، جاء في الحديث من الأدب بعد الحمد لله وأنت أول ما تدعو تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم حتى يقبل دعائك، لأنه قيل أن الدعاء يقف بقنطرة لا يرفع حتى تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. قال اعتقاد الفرقة الناجية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال ستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل من يا رسول الله؟ قال من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. فالناجية التي فيها وصفان، جاء في رواية قيل من يا رسول الله؟ قال الجماعة. الوصف الأول قال من كان مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي، يعني الذي كان على هدي النبي صلى الله عليه وسلم في وقته وهدي الصحابة رضي الله عنهم، اتباع السنة، هذا أول معالمهم. الثاني قال هم الجماعة. قيل معنى الجماعة أمران يشتمل عليهما لفظ الجماعة، أولا أنهم مجتمعون يعني ضد الفرقة وغير متناحرين، والثاني يجتمعون على الإمام الشرعي فلا يخرجون عليه. وجاء تحريم الخروج على الإمام الشرعي بنصوص كثيرة، فهم يجتمع عليهم الأمران، أنهم اجتمعوا ولم يفترقوا ولم يخرجوا على الإمام الشرعي. والثاني الوصف الثاني من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي، يعني متبعين للسنة. قال إلى قيام الساعة، لأنه ورد في الحديث لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة، على الحق ظاهرين، لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم إلى قيام الساعة. جاء في الحديث أن بعد الرواية وهم بالشام، قيل إنهم بالشام. قال وهو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والإيمان بالقدر خيره وشره. الآن نشرح أركان الإيمان بسرعة أيضا لأن الوقت لا يكفي. الإيمان بالله يتضمن 4 أمور: الإيمان بوجوده وبربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. أما الإيمان بوجوده فهو أمر مفطور عليه البشر، ولم يخالف في ذلك إلا شذاذ من البشر وهم الملاحدة. ومن أبرز الطوائف التي أنكرت وجود الله في القديم ولها امتداد في الحديث فرعون هو قومه، هذا ذكرهم الله قصتهم، فإنه قال ما علمت لكم من إله غيري، وقال أنا ربكم الأعلى، فأنكر أن يكون هناك رب غيره، فأنكر وجود الله. ولكن الله عز وجل كشف ما بداخل صدره هو وقومه. قال له موسى لقد علمت، يعني يا فرعون أنك كاذب، لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. كذبه موسى بأوحى الله إليه قال يا موسى إن فرعون كاذب، هو يؤمن أن هناك رب ويكذب على الناس، فاستخف قومه فأطاعوه وقال لهم أنا ربكم وصدقوه خوفا منه، وإلا فإن أتباعه أيضا قال الله عنهم واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا، بغية الظلم والعلو، ولا هم يعرفون أنه ليس رب. الفطرة تأبى ذلك. من الطوائف كذلك الدهرية، الله ذكرهم في القرآن، قالوا ما يهلكنا إلا الدهر، إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، جعلوا الدهر هو الرب، يعني الوقت والزمان. وهذا قول من ضعفه لا يحتاج إلى رد، كيف الزمن يخلق الدنيا كلها. الثالث القائلون بالصدفة، الذي قالوا الكون هذا كذا وجود صدفة، وهذا أكذبهم الله في القرآن فقال أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
الله يتدرج معهم في الاحتمالات، يقول أم خلقوا من غير شيء صدفة؟ طيب أم هم الخالقون؟ طيب أنتم اللي خلقتم؟ طيب من خلق السماوات والأرض؟ هذا أشد استحالة. يذكر عن الإمام أبي حنيفة أنه ناظر قوما كانوا يقولون بالصدفة في عهده، وكان أبو حنيفة رحمه الله ذكيا من أذكياء العالم. قالوا له يا إمام نريد أن نناظرك، قال غدا نتقابل. تأخر عليهم قليلا، فلما جاء موعد المناظرة قالوا ما الذي أخرك يا إمام؟ قال رأيت أمرا عجبا، كنت قادما من نهر دجلة فرأيت خشبا على ساحل أو شط النهر يتجمع ويصبح سفينة، ثم تأتي البضائع وتستقر عليها هكذا لوحدها، ثم أبحرت إلى الشط الآخر وتفككت ونزلت البضائع. قالوا الإمام جن، أصبح مجنون. من يقول بهذا؟ قال سبحان الله، ما صدقتم في سفينة وتقول الكون كله بأفلاكه وسماواته هكذا صدفة من غير خالق؟ فأيهم المجنون، أنا وأنتم؟ ويقولون في المناظرة، هذه فائدة، إذا أردت أن تفحم خصمك اجعله يحكم على نفسه، فهو جعلهم يحكمون على أنفسهم بالجنون. لا يمكن أن يقول عاقل بأن الكون صدفة. لماذا؟ لأنه ما موجد إلا له موجد. لو قلت لكم هذا القلم والله أنا ماشي في الطريق هكذا ظهر فجأة حطيته في جيبي، تقولوا أنت تضحك علينا وتكذب. طيب أقول لكم إيش تعرفون؟ قالوا هذا القلم لابد له من مصنع، أنتم تقولون، وجاءوا وضعوا ألوان وديكور وصمموه، ثم وضعوا اللون الذهبي والأسود ثم غلفوه، ثم نزلوه إلى البقالات وزعوه وباعوه. طيب أحد منكم رأى هذه المراحل كلها؟ ما رأيتموها ولا لا؟ لكنكم تجزمون أن هذا الإبداع البسيط له صانع خلفه ومصمم ولا لا؟ الكون هذا العظيم إلى الآن العلماء يعجزون عن فهم أسراره. تصور إلى قريب أنا أقرأ اكتشفوا أكثر من 700 كوكب جديد متناثر الآن، ضعفين العدد اللي كانوا مكتشفين من أول. أطلقوا مركبة وكالة ناس، قالوا استمرت سنوات استطاعت أن تكتشف مئات الكواكب ومئات النجوم. كيف هذا الكون العظيم وأنت مسكين في كوكب صغير لا يرى أصلا في الكون؟ ترى الأرض التي نعيش عليها نحن الآن تراها مثل الذرة في الكون، ونحن ذرات داخل الذرة، وتجد ابن آدم هذا يمشي بغرور وغطرسة. كم أنت في هذا الكون؟ لا شيء. ما أعظمك يا رب، ما أعظمك سبحانك. كيف يتجرأ متجرئ ويقول إن هذا الكون ليس له رب؟ كيف؟ عجز الأطباء الآن أن يعرفوا تعقيدات الدماغ وما فيه من خلايا. الآن الإنسان نسأل الله أن يشفينا ويعافي كل مرضى المسلمين. الكلى هذه المضغة البسيطة إذا تعطلت تأتي أجهزة قديش كبرها تريد أن تؤدي جزء من عمل الكلى، ليس كله، وما تستطيع. يستمر فترة الإنسان ثم يقضى عليه، حتى تعرف عظيم صنع الله وأن هذا الكون له مدبر عظيم خالق. الطائفة الرابعة الطبائعيون أو أهل الطبيعة الذين يقولون أن الطبيعة تخلق نفسها. هذا أكذبهم الله في القرآن لما قال أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. قال كيف الطبيعة تخلق نفسها؟ من الذي خلق الطبيعة؟ هي خلقت نفسها؟ أم خلقوا من غير شيء؟ هذا مستحيل، لابد لهم من خالق. طيب أم هم الخالقون؟ هذا يرد حتى على الملاحدة المعاصرين الآن في الغرب، يقول الخلايا هي تخلق بعضها. طيب من خلق الأول؟ أم خلقوا من غير شيء؟ أول احتمال أم خلقوا من غير شيء، هذا احتمال لا يقول به إنسان عاقل. حتى الغرب الآن الملاحدة ما يقول بهذا. طيب أم هم الخالقون؟ طيب أنت ما خلقت نفسك، كيف تصبح خالق؟ طيب أعطاك احتمال ثالث، قال أم خلقوا السماوات والأرض، هذا أشد استحالة. من خلق الكواكب الضخمة والكون هذا كله؟ إذا ما في إلا إجابة رابعة أخيرة يدل عليها العقل أن هناك ربا عظيما أعظم من هذا الكون هو الذي خلقه، وهو الله سبحانه وتعالى. الأمر الثاني في الإيمان بالله، أنا ما أريد أطيل، ولا هناك أدلة قرآنية ناقشت وأثبتت وجود الله بأدلة عقلية قرآنية جميلة ونفيسة. تريد أن نسردها ولا ننتقل؟ طيب نتجاوزها، لكن لو أشرت لها إشارة سريعة في دلالة الإيجاد بعد العدم. الله عز وجل قال أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون، يعني ما في شيء موجود إلا هو موجود كما قلنا لكم. الثاني دلالة الإتقان
أنتم لو جئت دخلت الآن بيت وجدت غرفة قد زخرفت، وضعت فيها نجفات، ووضع فيها كنب، إيش تقول أول ما تراها بهذا الإتقان؟ تقول سبحان الله، مصمم مبدع، ولا لا؟ وأنت ما رأيته. الكون هذا لما تراه، هذه السماء التي تزين بنجومها، وهذه الشمس التي تضيء الكون، وهذا القمر الذي نحسب به الليالي والأيام والذي ينير لنا الطريق، وهذه الأرض التي مهدت للدواب ولنا ولا تميد بنا ولا تضطرب، ونجد طعامنا وشرابنا وما يوائمنا. الإتقان الرهيب، تنظر إلى السماء فما ترى فيها عوج، يدل على أنك خالق. الدلالة الرابعة يسموها دلالة التسخير، أنك يا ابن آدم مسخر لك كل شيء، معناه أنك مسخر لها. من الذي سخر؟ الطفل الصغير يجر البعير ولا لا؟ ويمشي بها، طيب يستطيع يجر الأسد؟ ما يستطيع. من الذي لم يسخر هذا وسخر هذا؟ هناك رب. من الذي سخر لك النجوم تعرف بها تعتدي بظلمات البر والبحر؟ من الذي سخر لك الفلك تمشي على الماء؟ من الذي سخر لك الأرض فلا تضطرب بك؟ الكون مركب لك يا ابن آدم، هناك رب. هذا دليل عقلي ذكر الله في القرآن، صنع الله الذي يتقنه كل شيء. والآية الأخرى حق التسخير، وسخر لكم ما في الأرض جميعا. دلالة أخرى يسموها دلالة الاختصاص أو التخصيص. لو أن الكون صدفة أو أنه عبث، ما جاءت كل في خصائص يفترق فيها عن الناس. خذ مثال على سبيل المثال، الله خلق الرجل غير المرأة، والحيوان غير الإنسان، والحشرة غير الحيوان، والنبات غير الحيوان. هذه المفاصلة والتخصيص بميزات تختلف عن الآخر، هكذا عبث ولا لها مخصص؟ هناك من خصصها، يدل على أنه خالق خصصها. الكون له مخصص. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا؟ من الذي خصص الظل أن كل شيء يكون له ظل؟ الله جل وعلا. إيش يقول الله عز وجل في سورة القيامة؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانا. قال العلماء قاعدوا يحتارون إيش معنى يسوي بنانا. قالوا العلماء البصمة، لا يوجد اثنين في العالم بصمتهم إيش؟ واحدة، ما في. بالله عليكم، أليس هذا يدل على أنك رب؟ الآن بصمة الدم وبصمة العين وبصمة السمع، هذه كلها أدلة على وجود الله وأنه الخالق الذي خص بعض خلقه دون بعض. ننتقل بعدها الركن الثاني، وهو الإيمان بربوبيته، أي الاعتقاد أو توحيد الربوبية هو اعتقاد أن الله واحد في أفعاله، فلا رب غيره، ولا مدبر ولا خالق ولا رازق ولا يعلم الغيب إلا هو. توحيد الله بأفعاله، وهذا كان يؤمن به حتى كفار قريش وغالب البشر، ولكن هناك طوائف أشركت وليس الكلام معها. النوع الثالث من الإيمان بالله الإيمان بألوهيته، أي أنه وحده مستحق العبادة، فلا يعبد إلا الله، لا يعبد إلا الله كل أنواع العبادة الظاهرة والباطنة. الرابع الإيمان بأسمائه وصفاته، أن له الأسماء الحسنى التي تليق به، التي لا يشارك فيها أحد ولا يشبه فيها أحد. هذه أو ما يتضمنه الإيمان بالله. ثم قال الإيمان بالله وملائكته، والملائكة هم من خلق الله، خلقوا من نور، لهم خلق عظيم لا نراهم، ولكن لهم قدرة على التشكل، قد يتشكلون بالأشياء الخيرة كالبشر يعني الأشياء الطيبة وليست القذرة. والملائكة هم عباد الله لا يأكلون ولا يشربون ومفرغون للعبادة، ولهم وظائف، أعظمهم ومقدمهم وإمامهم ورئيسهم هو جبريل عليه السلام، وهو الموكل بالوحي. وذكر الله منهم ميكائيل الذي بيده القطر والماء، وإسرافيل الذي بيده النفخ في الصور، وذكر الله في القرآن عدد منهم، ملك الموت، وذكر ملك الجبال في السنة، وذكر ملائكة الذي خزنة جهنم وخزنة النار خزنة الجنة، وذكر أن عددهم لا يحصى. فقد ورد أن عددهم جاءت أرقام كبيرة جدا لا يمكن يحصيها إلا الله عز وجل. أن البيت المعمور الذي يواجه السماء على حذاوة بيت الكعبة في السماء السابعة، قال يحج إليه 70,000 ملك كل يوم لا يعودون إليه، من أنذ خلق الله آدم إلى قيام الساعة، فعددهم لا يمكن يحصيها إلا الله. وجاء في الحديث أن السماء أطت وحق لها أن تئط، يعني تهتز،
ما فيها موضع شبر إلا وملك قائم أو ساجد. السماوات ضخمة ضخمة جدا، لا يمكن إحصاء مساحتها، فيها كل المجرات. الآن نحن في مجرة درب التبانة، كواكب إحنا أصغر كوكب فيها، هناك مجرات غيرنا كثير. فانظر إلى عظم خلق الله، وهؤلاء الموكلون بهذه المهمات العظيمة، منهم من يحفظ العباد ويكتب أعماله، ولهم وظائف كثيرة، ومنكر ومنكير في القبر. اختلف العلماء هل الملائكة أفضل، وهذه مسألة في العقيدة، أم الصالحون من البشر؟ الصحيح طبعا الأنبياء أفضل من الملائكة، لكن اختلفوا هل الصالحون أم الملائكة. الصحيح والقول الوسط، ورجحه شيخ الإسلام وجمع أهل العلم، أن في الدنيا الملائكة أفضل لأنهم لا يعصون الله، وفي الآخرة بني آدم أفضل لأن الملائكة تخدم بني آدم في الجنة، فيكون منزلتهم عالية في الجنة. هذا الصحيح بالنسبة للملائكة والصالحون البشر. قال وكتبه، نحن نؤمن بما ذكر الله من الكتب في القرآن، فأنزل التوراة على موسى، والإنجيل على عيسى، والزبور على داود، وصحف إبراهيم وصحف موسى، ونؤمن بأن القرآن أنزل على محمد وهو خاتم لهذه الكتب وقد نسخها، لأنه دخلها التحريف والتبديل ولا يجوز العمل بها، ولكن نؤمن بأنها موجودة وأنها أنزلت على أنبياء الله ورسله التي ذكرها الله في القرآن. والإيمان بالكتب نؤمن أنها جاءت بالتوحيد، وأن الله تكلم بها حقيقة وغير مخلوقة، مثل القرآن تكلم الله بهذه بالتوراة وبالإنجيل وما فيها من معاني، وأنها جاءت بالتوحيد، وأنها يصدق بعضها بعضا، وأن القرآن كما قلنا ناسخ لما فيها. ثم الإيمان برسل الله ورسله. أولا الرسول والنبي والفرق بينهما. العلماء تكلموا الفرق بين النبي والرسول، والصحيح أنه بينهما فرق، وأن الرسول أعلى درجة، ولكن كلاهما يوحى إليه. والفرق الصحيح النبي من أوحي إليه، أن النبي من جاء، أن الرسول أول شيء الرسول من أوحي إليه وجاء بشرع جديد، والنبي من أوحي إليه وجاء ولم يكن يأتي بشرع جديد، وإنما تابع للرسول الذي قبله. هذا الفرق الصحيح فيما قاله أهل العلم. والأنبياء، ومما يدل على الفرق بين النبي والرسول أنه جاء في حديث أبي ذر قال يا رسول الله كم عدة وفاء الأنبياء، كم عددهم؟ قال الأنبياء منهم 124,000 الأنبياء، منهم 315 رسولا جما غفيرا. 315 رسول، الذي ذكروا من 15 رسول والنبي ذكر 25 منهم فقط في القرآن. فنحن نؤمن أن هناك أنبياء ورسل لا نعلمهم، أما الذي ذكروا في القرآن نؤمن بهم 25. من يعدهم؟ محمد صلى الله عليه وسلم، آدم، خلينا نبدأ من فوق، آدم، نوح، إبراهيم، موسى، عيسى، يوسف، زكريا، يعقوب، إسحاق، يحيى، اليسع، أيوب، لوط، يونس، صالح، هود، دول كيف؟ طيب قلنا اليسع، الياس، إدريس، هود، قلنا ما هود، هذا 20. هارون، أحسنت، شعيب، قلنا صالح، قلنا بقي 3 يا جماعة. يونس قلناه ولا لا؟ قلنا داود وسليمان، سليمان وداود، بقي واحد، قلنا زكريا. طيب قلنا عيسى. طيب ثم ذكر قال كتب رسل والبعث بعد الموت، الإيمان بالقدر وخرجه. هو البعث بعد الموت ذكر أبرز. نعم،
ماذا؟ نبي الرسول، نبي الرسول، نبي الرسول أبو البشر، لأنه علم ذريته أبناءه الدين، بلغهم. قال والبعث بعد الموت، هو يقصد الإيمان باليوم الآخر. الإيمان باليوم الآخر ذكر المؤلف جزء منها، يشمل عدة أمور. أولا علامات الساعة، هو جزء من اليوم الآخر، الإيمان به، علامات قرب الساعة الصغرى والكبرى. ثم الإيمان بما يحصل في عذاب في عالم البرزخ، اللي هو بعد الموت. ثم الإيمان اللي هو البعث بعد الموت وما يحصل من أهوال، ثم ما يكون في الجنة والنار. فهذه الأربع محطات هي تشمل الإيمان باليوم الآخر. فنؤمن بعلامات الساعة الصغرى والكبرى وليس مجال سردها، ونؤمن بما يكون في الموت، وأنه لا يقاس بالحياة الدنيا، لأنه عالم غيب فيها نعيم وفيها عذاب. ونؤمن بالبعث بعد الموت، وقد ذكر الله في القرآن، قال المؤلف قال الإيمان بعد الموت، ذكر أدلة عقلية على وقوع البعث بعد الموت. الدليل الأول الذي ذكره الله على الإيمان أو أن البعث بعد الموت حق، هو يخاطب أناس يؤمنون بأن الله خالقهم، هذا الأصل ولا لا؟ الذي يؤمن بأن الله خلقه من عدم يجب أن يؤمن بأن الله يبعثهم بعد الموت عقلا. إيش يقول الله عز وجل؟ في سورة الروم قال وهو أهون عليه، يعني البعث بعد الموت. أيهم أصعب، الخلق من عدم ولا البعث بعد الموت؟ فإذا آمنت بأن الله خلقك من عدم وخلق هذا الكون، فالأولى أن تؤمن بإيش؟ أن تبعث. الدليل الثاني ذكر الله في القرآن خلق السماوات والأرض، أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى. الدليل الثالث العقل الذي نشاهده، ما نشاهده من هذه البذرة الميتة نضعها تحت التراب ثم ندفنها كما ندفن الإنسان إيش؟ في القبر ولا لا؟ ثم نسقيها بالماء فتخرج زرعا. فالله ذكره مثالا عقليا أنه يمكن أن تبعث بعد الموت. قال أن تشاهد أشياء ميتة تحيا. فماذا قال الله عز وجل؟ ونزلنا من السماء ماء مباركا وأنبتنا به حب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتة. إيش قال؟ كذلك الخروج، قال كذلك خروجكم من القبور مثلها. وآيات كثيرة الله ذكرها في القرآن، ذكر فيها إحياء الأرض بعد الموت، ثم قال كذلك إحياؤكم بعد الموت. كذلك من الأدلة اللي ذكرها الله عز وجل وأشار إليها العلماء الاستيقاظ من النوم، وليس لأنه قال هو موتة صغرى ثم تستيقظ فهي دليل على الإحياء بعد الموت. قال والإيمان بالقدر خيره وشره. أنا ما أدري، لكن حتى نستبق، لأن يأتي كلام عن القضاء والقدر، لكن أذكر لكم قواعد مهمة قبل الخوض في القضاء والقدر ونكتفي بها. الآن إذا نزلت الأحداث بالناس وكذا ويأتي التشكيك في القدر، أنا أقول هذه القواعد إذا آمنت بها تذهب كثير من التشكيكات. أولا كن على يقين أن الله عالم بكل شيء. طبعا يا أخوان هذه رسالة منتشرة في الإنترنت، اللي يبغى يطبعها موجودة بعنوان القواعد العشر في الإيمان بالقضاء والقدر لي أنا، لكن أنا أذكرها الآن على سبيل الإجازة بعضها حتى تزيل كثير من الإشكالات حول القضاء والقدر. أولا أن الله عز وجل لا يخفى عليه شيء، كل ما يحدث في الكون يعلمه الله عز وجل، عالم الغيب والشهادة، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، وعلمه شمل كل شيء، ما كان وما يكون وما لم يكن لو كان كيف يكون. الثاني، القاعدة الثانية أن الله لا يظلم أحدا، فهو الحكم العدل سبحانه، وما ربك بظلام للعبيد. وقال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما. فإذا جئت ترى الله عز وجل جعل إنسانا غنيا وإنسانا فقيرا وإنسانا عالما وإنسانا جاهلا وإنسانا رئيسا وإنسانا مرؤوسا، لا تقول الله لم يعدل، لا، الله حكم العدل. انتبه، هذه قاعدة الأساس لا تغيب عنك. الثالثة أن الله أرحم بنا ومن أمهاتنا وأبائنا، فهو الرحمن الرحيم ورحمته وسعت كل شيء. لو جاءك من الأحداث المؤلمة ما نشاهده اليوم، ترى وإن كانت مؤلمة في نظرك فإنه من رحمة الله. الله أرحم بنا من أمهاتنا وأبائنا ومن أنفسنا. القاعدة الرابعة
انتبهوا هذه مهمة جدا، أنه لا يكون في ملك الله إلا ما يريد ما يشاء من خير أو شر. ما يكون في ملك الله إلا شيء يريده. لا يليق بالرب الكون ذو العزة والجبروت أن يحدث في الكون ما يشاء، فأنت تطمئن. فإذا رأيت الظلمة يتسلطون أو رأيت الناس يقتلون ويعذبون المستضعفين، اعلم أن الله عز وجل مطلع وأنه وقع بإرادته لحكمة بالغة. الخامس أن الله يفعل في خلقه وملكه ما يشاء، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أضرب لكم مثال، انتبهوا ترى هذه قاعدة مهمة ومن أهم القواعد التي تظهر فيها عظمة الله جل وعلا. يا أخوان، لو واحد منكم الآن يمتلك 100 قطعة أرض، عنده 100 قطعة، قال والله أنا بأخذ قطعة واحدة بهديها لواحد صديق لي في الصين، عنده صديق في الصين، قال يا فلان القطعة رقم 25 ترى أعطيتك إياها هدية، وراح أفرغها في البنك له باسمه. يحق لواحد تعرفه في الهند يجي يقول لك ليش أعطيت فلان ما أعطيتني؟ ها؟ إيش يقول لك؟ ملكك تفعل فيه ما شاء ولا لا؟ ولله المثل الأعلى. هذه القضية العقلية البسيطة آمنتم بها. ألا تقرون أن الله مالك الملك ولا لا؟ ها؟ ألسنا عبيده وملكه؟ أليس الكون كونه؟ أليس المال ماله؟ أليس الخلق خلقه؟ يفعل في خلقه وملكه ما يشاء. يا أخي يجعلك غني وهذا فقير، هذا ملكه. يهديك ولا يضلك، أليس هم عبيده؟ كيف تعترض أنت أيها العبد الذي أنت تحت ملك الله وتقول لسيدك ومولاك لماذا؟ أنت ما قبلتها وأنت عبد ضعيف في قطعتين أرض، كيف تقولها في سيدك ومولاك الذي يملكك ويملك الأرض ويملك كل الكون سبحانه وتعالى؟ انتبهوا، اعتراضات القدر ترد عليه بهذه القاعدة: الملك ملك الله والخلق خلق الله، يفعل في خلقه وملكه ما يشاء. القاعدة التي بعدها أن الله عز وجل لا يقدر شرا محضا، إنما يقدر شرا في نظرنا لكن وراءه من الخير أضعاف مضاعفة. النبي صلى الله عليه وسلم في دعائه كان يقول: والشر ليس إليك، يعني يا رب أنت مهما قدرت من شر في نظرنا فما وراءه من خير أضعاف مضاعفة. القاعدة التي بعدها أن الله عز وجل ما يقدر من أقدار لحكمة وخير لا نعلمه، قد نعلمه وقد لا نعلمه. يعني ما في هناك شيء قدر في الكون عبث، لا، لحكمة، ولكن قد نعلمها وقد لا نعلمها. خلق السماوات والأرض، الأحداث التي نراها كلها. لذا يمثلون يقولون الأم الآن الرحيمة، الأم أرحم شيء بطفل الأم، تأتي تمسك الطفل الصغير وتكتفه وتفتح فمه بالقوة وتسقيه الدواء المر العلقم، ولا لا؟ أحد يشك في رحمتها عليه وهو يتلوى ويبكي، ولا لا؟ لكنها تقول ذق المر حتى تشفى من المرض. الله عز وجل أرحم بنا من أمهاتنا وآبائنا، قد يذيقنا المر لكن رحمة بنا. انتبهوا، هذا عظيم صنع الله جل وعلا وعظيم تقدير الله. ما ترى من أحداث مؤلمة وتبكي منها بعض الأحيان وأنت تراها في الشاشات، اعلم أن الله أرحم بهم منك ومن أمهاتهم وآبائهم. أخيرا الصبر على أقدار الله. والقاعدة الأخيرة قبل الصبر: القدر سر الله في خلقه. لو قعدت تفكر من اليوم لين بكرة بكل العمليات الحسابية وجبت كل الخبراء والمستشارين لن تصل إلى سر الله في خلقه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: إذا ذكر القدر فأمسكوا. أنت تؤمن وتسلم في باب القدر لأنه غيب، لا يجوز لك أن تخوض بعقلك. ننتقل بعد هذا المقال وبعد ذاك الصبر على أقدار الله، وهو من الإيمان بالقضاء والقدر. ومن الإيمان بالله قال: الإيمان بما وصف الله به نفسه في كتابه وبما وصف به رسوله صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. الآن المؤلف يبدأ يذكر لك قواعد في باب الأسماء والصفات ويطيل ويسرد سردا أسماء الله وصفاته. وذكر في المقدمة أول قاعدة: الإيمان بما وصف الله به نفسه في كتابه وبما وصف به رسوله في سنته. هذه قاعدة يسمونها القاعدة اللي أشار لها المؤلف أسماء الله وصفاته توقيفية. إيش معنى توقيفية؟ يعني يتوقف في إثباتها ونفيها على نصوص الكتاب والسنة. يعني انتبه، نشرح القاعدة هذه: لا تثبت لله ولا تنفي عن الله إلا بدليل من الكتاب والسنة. الآن لا تثبت واضحة، يعني لا تقول هذا اسم من أسماء الله أو صفة من صفات الله إلا بدليل، ممتاز واضحة. لكن اللي يغفل عنها لا تنفي كذلك،
لا يجوز تقول الله لا يوصف بكذا إلا بالدليل. انتبه، الإثبات والنفي لا بد له من دليل. فلو جاءك إنسان من أهل البدع قال لك يا فلان هل الله يوصف بالجسم ولا ما يوصف؟ ما تقول لا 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 يوصف بالجسم، انتبه، عندك قاعدة تقول لا أثبتها لا نفيا وإثباتا. اللفظ هذا لم يذكر في الكتاب والسنة، لا إثباتا ونفيا. أنا أقول لهم هذا اللفظ لا ينسب إلى الله، لا يثبت ولا ينفى، لكنني أستفصل، وهذه قاعدة راح تأتينا. الألفاظ التي لم ترد في الكتاب والسنة في حق الله المجملة نقول تعالوا نستفصل عن المعنى فقط، أما اللفظ ما ورد خلاص نرده، أما المعنى نستفصل، فإن كان معنى حق أثبتناه، وإن كان معنى باطل إيش؟ رددناه. واضح؟ إذن هذا الذي يستفاد من قول المؤلف: ومن الإيمان بما وصف الله نفسه في كتابه وما وصف به رسوله صلى الله عليه وسلم، قال من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. التحريف نوعان: التحريف المعنى وتحريف اللفظ. تحريف اللفظ يمثل له بتحريف اليهود لما قال لهم الله عز وجل قولوا حطة، زودوا وقالوا إيش؟ حنطة. يعني إيش معنى حطة؟ يعني يا رب احطط عنا ذنوبنا، فحرفوا وقالوا حنطة، يعني البذر ذا عليهم لعائن الله، فحرفوا كلام الله ويحرفون الكلمة عن مواضعه فيضيفون تحريفا لها. مما يشابههم في التحريف اللفظي ما يفعله أهل البدع، لكن لا ندخل فيه الآن. النوع الثاني التحريف المعنى، وهذا وقع فيه أهل البدع. الله عز وجل يقول الرحمن على العرش استوى، إيش قال أهل البدع؟ استولى، أضافوا إيش؟ لام، وحرفوا المعنى. ليس هذا معنى استوى، في لغة العرب الاستواء هو العلو والارتفاع، فتحريف المعاني جزء من إيش؟ من التحريف، وهو الذي وقع فيه أهل البدع ومن الأشياء التي هي من الإلحاد في أسماء الله. قال ولا تعطيل. التعطيل في اللغة الفراغ والترك. يقال امرأة عطلى يعني لا حلي لها، ويقال بئر معطلة، وبئر معطلة لا ماء فيها، خالية من الماء. والتعطيل يعني يخلون الله من أسمائه وصفاته. والتعطيل قد يكون جزئيا وقد يكون كليا. جزئيا يعني كيف؟ يعني ينفون بعض الأسماء والصفات ويثبتون بعض، أو ينفونها بالكلية. وعندنا أبرز 3 طوائف نتكلم عنها: الجهمية والمعتزلة والأشاعرة. أما الجهمية فقد نفوا جميع الأسماء والصفات، ولهذا يقول ابن القيم رحمه الله: هذا وقد تقلد كفرهم 50 في 10 من العلماء في البلدان. ليش 500 عالم كفروهم؟ قالوا لأنهم أنكروا الصريح من القرآن، نفوا كل الأسماء والصفات. إيش كان إمامهم الجعد بن درهم، وخالد بن عبد الله القسري قتله وحبسه. إيش كان يقول؟ جاء به خالد بن عبد الله القسري يوم عيد الأضحى وقال: ضحوا تقبل الله ضحاياكم فإني مضح بالجعد بن درهم. هذا رئيس الجهمية ومؤسسهم. فإنه قال ما كلم الله موسى تكليما ولا اتخذ الله إبراهيم خليلا. يعني أنكر نص في كتاب الله في إثبات الأسماء والصفات الله جل وعلا صريحة. الطائفة التي بعدها المعتزلة، وهي من فرقة المعطلة، لكن ماذا فعلت؟ أثبتت كل الأسماء لكنها نفت جميع الصفات. وراح يأتي الآن الفرق بين الأسماء والصفات نتكلم عنه. الطائفة الأشاعرة ماذا فعلت؟ في جمهورهم وغالبهم المتقدمين منهم كانوا يثبتون أكثر من 7، لكن استقر جمهورهم على أن يثبتوا 7 صفات. يثبتون الأسماء مثل المعتزلة، لكن يثبتون 7 صفات والباقي ينكرونها. إيش الصفات ال7 يثبتونها؟ السمع والبصر والعلم والحياة والإرادة والكلام والقدرة. هذه 7 صفات، وما عداها ينفونها. طبعا المتقدمين منهم كانوا لا يثبتون الصفات الخبرية كما يأتي الكلام، سيأتي الكلام عنها. مهم جدا أن نفرق ما هو بين يعني الأسماء والصفات والأفعال والأخبار في حق الله. الأسماء هي التي يجب أن تكون نصا في كتاب الله وسنة رسول الله، وهي ما يدخلها الاحتمال السيء في معانيها. انتبهوا، هي كمال من كل الوجوه، واضح؟ ويأتي النص عليها: الله الرحمن الرحيم، ويدعى بها. هذه ضوابط الأسماء، أن تكون مذكورة بنصها في الكتاب والسنة، وأن يدعى بها، وأن تكون حسنة من كل الوجوه.
لا يتطرق إليها النقص ولا الخلل، لا احتمالا ولا تقديرا. فاهمين؟ من كل الوجوه. الصفة تستنبط من الاسم أو ينص عليها في القرآن، تستنبط من فنقول مثلا اسم الله الرحمن، ايش نستفد صفة ايش؟ العزيز، نستفد صفة ايش؟ العزة. الودود صفة ايش؟ الود، وهكذا. ها؟ العلي صفة ايش؟ العلو، وهكذا. فالصفة تستنبط من الاسم أو ينص عليها في كتاب الله. طيب جيبوا لي مثال نص الله على الصفة، مو استنباط، لا نص عليه. ها؟ ها؟ الاستواء، لكن نبغى التي هي أصلها مستنبطة. الاستواء هو جزء من الأفعال، الصفات الفعلية. ها؟ فإن العزة لله جميعا، جاب صفة العزة بنص بها. فالأفعال هي الصفات الفعلية، يعني التي يفعلها الله تجري بصيغة الفعل، وهذه أنواع، وهذه خاضعة لمشيئته، يعني ليست ملازمة له. أما الصفات التي تستنبط من الأسماء فهي ملازمة له، فما يأتي وقت من الأوقات الله عز وجل لا يوصف بالرحمة ولا يوصف بالعلم ولا يوصف بالسمع، لا، ملازمة له. أما التي لها متعلقة بالأفعال فالله عز وجل يغضب، لكن ليس دائما غاضب، وإنما يغضب على الكفرة وعلى الملحدين. المحبة، يحب من يشاء من عباده وينتقم من يشاء ويستوي على عرشه وقت ما يشاء. ها؟ وغيرها. وبعض الصفات تكون ذاتية فعلية، مثل الكلام، فإن الله عز وجل موصوف بالكلام أزلا وأبدا، ويتكلم بما شاء في الوقت الذي يشاء. الأخيرا الأخبار هي أن تخبر عن معنى حق في ذات الله، لكن ما تستنبط منه اسم، انتبهوا، ولا صفة. من يأتي لي بمثال؟ الأخبار في حق الله، انتبهوا، بابها أوسع هنا. يكون المعنى، انتبهوا، المعنى حق، يعني له أصل في الكتاب والسنة ومعنى حق، لكن هذا اللفظ نتجاوز عنه، لا بأس نقوله في حق الله من باب الخبر. ها؟ المجيد؟ ها؟ لا، المجيد صفة فعلية، لا نتكلم عن خبر، باب الخبر، يعني لم يرد نص عليها، لا جاء نص به. هذا من الصفات التي تتعلق بمشيئة الله سبحانه وتعالى. الآن الله موجود ولا مو موجود؟ ما جاءنا نص على أن اسم الله الموجود، لكن نخبر عن معنى حق ولا مو معنى حق، فنقول الله موجود. الله صانع الدنيا كلها، معنى حق ولا معنى حق؟ باب الخبر. يقولون إن الإمام أحمد كان يقول إذا جئت تدعو فقل يا دليل الحائرين. الله دليل الحائرين ولا لا؟ هو من باب الخبر، لكن ما يجي يقول اسم الله الدليل. في أحد يقول اسم الله الدليل أو يوصف بأن من صفات الله الدليل؟ لا، لكن باب الخبر أوسع، فإذا أخبرت عن الله بمعنى حق يجوز. واضح؟ ومثلها يقولون القديم، إذا قلت إن الله قديم تقصد به أنه الأول، من باب الخبر والمعنى الصحيح لا بأس، من باب الخبر ليس من باب الصفة. نعم، أكمل يا شيخ. سبحانه. ثم رسوله صادقون مصدقون بخلاف الذين يقولون عليه ما لا يعلمون. ولهذا قال سبحانه وتعالى: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فسبح نفسه عما وصفه به المخالفون من الرسل، وسلم على المرسلين بسلامة ما قالوه من النقص والعيب. وهو سبحانه قد جمع فيما وصف به نفسه بين النفي والإثبات، فلا علم لأهل السنة والجماعة عما جاءت به المرسلون إنه الصراط المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. طيب، المؤلف هنا ذكر جملة من القواعد كمقدمة لهذه العقيدة، فقال: بل يؤمنون بأن الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هذه أصل وقاعدة، أن الله عز وجل لا يشابه ولا يماثل شيئا من مخلوقاته. هذه قاعدة وأصل ننطلق منه. كل ما سوف نثبته الآن من الأسماء والصفات قاعدة
ولا نرجع وراءها، لأنها تظل مصاحبة لنا. كل ما جاء واحد من أهل البدع يقول لك كيف تقول أن الله ينزل السماء الدنيا وهذه من صفات المخلوقين؟ نقول لا، عندنا قاعدة انتهينا منها: ينزل لا كنزول المخلوقين، قدمه نثبتها ليس كقدم المخلوقين، يغضب ليس كغضب المخلوقين، يغار لكن ليس كغير المخلوقين، وقس عليها. فهذه تنطلق منها أن الله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. تكلم العلماء بالكاف، ليس كمثله. الكاف هذه وش تكون؟ بعضهم قال هي صلة. الصلة ما يقصد بها زائدة يعني لا قيمة، لا، يقولون معناها التأكيد، فمعناها ليس كمثله شيء، ليس كمثله شيء، ليس مثله شيء، يعني الكاف للتأكيد، وهذا هو الصحيح. وبعضهم قال ليس مثله شيء، لكن الصحيح أنه ليس كمثله شيء يعني ما بالتأكيد والتكرار، ليس مثله شيء، ليس مثله شيء، ليس مثله. في لغات العرب إذا قالوا ليس كمثله شيء للتأكيد والتكرار، فلا ينفون عنه ما وصف به نفسه ولا يحرفون الكلمة عن مواضعه. ولا يلحدون في أسمائه وآياته. الإلحاد في أسماء الله يشمل نفي الصفات عن الله والأسماء، ويشمل تحريف معنى أسماء الله. يعني مثلا لما نقول وصفاته، إذا قلنا أن الله عز وجل ينزل السماء الدنيا، يأتوا يحرفون المعنى، يقول ينزل أمره وملكه، هذا نوع من الإلحاد في أسماء الله. أو يصفون أو يشتقون من أسماء الله لآلهة كما فعل المشركون، هذا من الإلحاد. اشتقوا صنم العزى من اسم الله ايش؟ العزيز، واللات من الإله وغيره، هذا نوع من الإلحاد. وكذلك قال هنا ومن الإلحاد التشبيه والتمثيل، فيقال يد الله كيد المخلوقين، وراح يأتي الكلام عن التشبيه والتمثيل في كلام المؤلف. ثم قال لكن ممكن نحن نتكلم عن التمثيل. ظهرت طوائف في القرون المتقدمة قالوا إن الله مثل المخلوقين من الزنادقة. قيل من قال به هشام الجواربي وهشام بن سالم الجواليقي، داود الجواربي وهشام بن سالم الجواليقي وهشام بن الحكم الرافضي، أنهم شبهوا الله بخلقه وكانوا من أوائل المشبهة الممثلة قاتلهم الله. وهؤلاء لا شك أن الأمة أجمعت على كفر من يقول بهذا الكلام. قال ولا يكيفون ولا يمثلون صفاته بصفات. يكيفون لماذا؟ لأن الكيف مجهول. التكييف هو أن تتخيل هيئة يكون عليها الله أو صفاته ثم ولا يكون إلا بمشابهة، تشابه بشيء، بتمثيل. أنت الآن في المشاهد ترى البشر أمامك ولا لا؟ فإذا أردت أن تكيف لابد تستحضر شيء يشبهه حتى تكيفه. فالتكييف هو بداية التشبيه والتمثيل. التكييف هو الهيئة التي عليها الله جل وعلا الآن، هذه لا يعلمها إلا الله، مجهولة. كيف الله؟ ما نعرف. كيف يده؟ ما نعرف. وهنا يا إخوان اكتبوا قاعدة: أسماء الله وصفاته عندنا 3 مستويات. اللفظ، انتبهوا، اللفظ هذا نؤمن به، الله مثلا الرحمن على العرش استوى، هذا اللفظ استوى نؤمن به كلنا جميعا حتى بعض أهل البدع. الثاني نؤمن بالمعنى. ايش معنى الاستواء؟ الاستواء هو الارتفاع والعلو. هنا أهل البدع ماذا؟ نازعونا فوضعوا معنى آخر باطل، حصل عندهم تأويل وتحريف. المعنى الثالث أو الأمر الثالث التكييف، الكيف. عندنا اللفظ وعندنا المعنى ثم الكيف. كيف هذه الصفة؟ كيف الاستواء؟ ما نعرف. هذا نتفق عليه نحن وأهل البدع المعطلة، هم ينفون الكيفية، يقول لا نعرف. من الذي يكيف؟ المشبهة اللي ذكرناهم، يمثلون الله بخلقه. لكن أهل السنة قالوا أنتم يا معطلة الذين نفيتم، أنتم استحضرتم أن الله مثل خلقه، كيفتم ثم إيش؟ عطلتم، شبهتم ثم إيش؟ لكن نحن نقول لا، الله ليس كخلقه، يد ليس كأيدي المخلوقين. أنتم قلتوا لا، اليد ما في يد لله، ننفيها. ليش؟ قالوا لأنه تقولون اليد معروف عند المخلوقين لأنكم شبهتم الله وقصتم بخلقه. نحن نقول لا تشبهون ولا تكيفون.
فعند 3 مستويات: اللفظ والمعنى المعنى لابد أن نثبته حق. هنا في طائفة ظهرت اسمه المفوضة، أيضا ضلت. إيش تقول؟ نأتي نقول الرحمن على العرش استوى، قالوا نؤمن باللفظ ونقول الله استوى، إيش معناه ما نعرف، كذا استوى بس للبركة نقولها. نقول هذا اتهام لكتاب الله ولنبي الإسلام. لماذا؟ لأن الله عز وجل قال بلسان عربي مبين واضح، وقال هدى وشفاء. كيف يكون هدى وشفاء ونحن ما نعرف معناه؟ هل يعقل هذا؟ المعاني نعرفها التي خاطبنا الله بلغة العرب معروفة، معنى الاستواء ومعنى العلو ومعنى يد الله كلنا نعرفها، يد حقيقية، لكن نقول ليش إيش؟ كأيدي المخلوقين. واضح؟ لما يقول لما خلقت بيدي بل يداه مبسوطتان، خلاص أنا أعرف اليدين، لكن كيف هي ما نعرف، ولا تشابه أيدي، لكن المعنى أعرفه، المعنى حقيقي. ثم قال ولا يمثلون صفاته بصفات خلقه، وانتهينا من الممثلة، لأنه سبحانه لا سمي له ولا كفء له ولا ند له. نعم، هذا السبب، إن الله ليس كمثله شيء. ثم قال ولا يقاس بخلقه. هنا قاعدة: القياس في حق الله 3 أنواع، 2 منها باطلة والتي وقع فيها أهل البدع، و1 حق. القياس الشمولي والقياس التمثيلي لا يجوز في حق الله. القياس الشمولي أن تأتي بقاعدة تشمل أفراد كثيرة، تأتي بقاعدة وتشمل أفراد كثيرة وتجعل الله من ضمن هذه القاعدة، ما يجوز، لأنك تساوي الله بإيش؟ القياس هذا لا يجوز في حق الله. واضح؟ فمثلا تقول مثلا كل حي سوف يموت، هذه قاعدة صحيحة في البشر ولا لا؟ يجوز إدراج الله تحتها؟ لا يجوز في حق الله أن يقاس الله قياس شمول. القياس الثاني قياس التمثيل، وهو الذي تدرسونه وتعرفون في الفقه: إلحاق أصل بفرع لعلة جامعة بينهما. إلحاق أصل بفرع لعلة جامعة بينهما. الله لا يقاس بخلقه، ليس فرعا حتى يقاس بخلقه، فهو أصل الأصول سبحانه وتعالى. واضح؟ فالله لا يقاس بخلقه. النوع الحق في ذات الله قياس الأولى، وهو أن يقال كل كمال اتصف به المخلوق لا نقص فيه بوجه من الوجوه فالله أولى به. الله ايش قال في القرآن؟ ولله المثل الأعلى. هذا قياس الأولى. قياس ايش يسموه؟ قياس الأولى. هذا الذي يجوز في حق الله. نقول قاعدة: كل كمال اتصف به المخلوق لا نقص فيه بوجه من الوجوه فالله أولى به. مثل صفة العلم، هل يمكن تكون صفة نقص في المخلوق؟ لا يمكن. العلم لا يكون نقصا، دائما مدح ولا لا؟ مدح من كل الوجوه، فالله أولى أن يتصف بالعلم. واضح؟ تعال مثال عقلي، يعني هو مثال عقلي: أيهم أشرف جهات عند المخلوقين؟ أي أشرف جهة دائما؟ لا العلو هي أشرف جهة ولا لا؟ إذن الله، هل يعقل أن نقول الله ليس في جهة العلو؟ الله في جهة العلو، الله في جهة العلو، بل أعلى المخلوقات ولا شيء فوقه سبحانه وتعالى. فإذا كنت تراه كمالا في المخلوق لا نقص فيه فالله أولى به. وقس عليها. مثلا خذ كمثال الكرم ليست صفة كمال؟ فالله أولى أن يتصف بها. كل كمال اتصف به المخلوق لا نقص فيه بوجه من الوجوه فالله أولى به. طيب، ثم قال فإنه أعلم بنفسه، ثم صلى عليه، ثم قال وهو سبحانه قد جمع فيما وصف به نفسه بين النفي والإثبات. هذه قاعدة مستنبطة من قوله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. قاعدة أننا في النفي في حق الله إذا جئنا ننفي، الأصل والغالب أن ننفي على وجه الإجمال، والإثبات يكون مفصلا. قاعدة تقول النفي مجملا والإثبات مفصلا. كيف؟ أنا لما أجي في حق الله أقول ليس كمثله شيء على وجه العموم، هل تعلم له سميا؟ فلا تضربوا لله الأمثال على وجه إيش؟ العموم، الإجمال. ولما آتي الإثبات هو الله الذي لا إله هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، فصل، فإنه مدح في حق الله وثناء عالي. لماذا؟ لأنه لا يسوق
كثرة النفي المفصل فإنه تنقيص لقدر اللي أمامك، والله عز وجل منزه أن نستخدم معه هذا الأسلوب. لو جئتك أنت وقفت أمامك قلت لك يا فلان، لو جئت أنت دخلت عند عظيم من العظماء أو أمير أو وزير أو إنسان تحبه، قلت أنت لست بغبي ولا حمار ولا كلب ولا قذر ولا بخيل ولا، قعدت تنفي عنه، أليس إهانة له؟ يعني ما يعقل أن تفصل في النفي، لكنك قلت، لو قلت له أنت لست كالملوك، أنت لست ككل الكرماء، أنت تنفي على وجه الإجمال، هذا تعظيم له، والله عز وجل أولى أن يعظم بهذه القاعدة. وهذه طريقة القرآن، ليس كمثله شيء. لما جاي يثبت قال وهو السميع البصير، يفصل ولا لا؟ لكن هناك استثناء لهذه القاعدة. جاء في القرآن استثناء لهذه القاعدة. طيب القاعدة هذه الاستثناء راح نذكره في التطبيقين في سورة قل هو الله أحد وآية الكرسي، سوف يذكرها المؤلف. نعم أكمل يا شيخ، تفضل. المؤلف ذكر مثالين وفق فيهما رحمه الله رحمة واسعة، يريد يطبق الثناء على الله واستنباط أسماء الله وصفاته وذكر القواعد هذه، وذكر أعظم آيتين سورتين، آية الكرسي ثم ذكر قبلها سورة الإخلاص، اشتملت على التعظيم لله بأمر يذهل العقول ويجعل القلوب تمتلئ حبا وتعظيما وإجلالا لله جل وعلا. لذلك كان لهاتين، هذه الآية وهذه السورة، مكانة عظيمة في الإسلام. أما قل هو الله أحد فإنها تعدل ثلث القرآن، وهذه السورة من قرأها 10 مرات بني له قصر في الجنة. وهذه السورة الرجل الذي جاء وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله إني ما صلى بهم صلاة إلا وختمها بقل هو الله أحد، فلما اشتكوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ورفعوا أمره النبي صلى الله عليه وسلم قال ما حملك على ذلك؟ قال إني أحبها لأنها صفة الرحمن. قال حبك إياها أدخلك الجنة. وهذه السورة من أفضل ما يدل على عظمتها أنها جاءت جوابا على سؤال المشركين لرسول الله صلى الله عليه وسلم، قال يا محمد أنسب لنا ربك، فجاء الجواب في ذكر من هو الله جل وعلا. سألوا من هو ذا الله، انظروا الجواب اللي يهز القلوب، قل يا محمد الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وسوف نقف الآن مع معانيها. هذه السورة تصوروا كم مرة تقرأ في حياتنا وفي يومنا. نقرأها مرة 3 مرات بعد العشاء بعد الفجر، ونقرأها مرة بعد الظهر، ومرة بعد العصر، ومرة بعد المغرب، و3 مرات بعد المغرب، ومرة بعد العشاء. هذه كم مرة؟ 9. ثم نقرأها عند النوم 3 مرات، كم تصير؟ 12. ونقرأها في أذكار المساء الصباح 3 مرات، كم صارت؟ 15. ونقرأها في أذكار المساء 3 مرات، كم صارت؟ 18 مرة، هذا بالشكل العادي. إذن لها شأن، لها شأن، انتبهوا. هذه صفة الرحمن، صفة الرحمن التي تعرفك بالله. ولهذا إذا رأيت أن الله يكرر ويأمرنا بتكرار شيء من القرآن أو ذكر من الأذكار كل فترة وكل لحظة ويضع عليه أجور عظيمة، معناه في سر وفي شيء يحبه الله، فأكثر منه وتغوص في معاني هذه السورة. الأمر الثاني، انظروا متى نقرأها.
نقرأها في الوتر، في الشفع، في الوتر في آخر ركعة ولا لا؟ ونقرأها في الركعة الثانية بعد سنة الفجر، قبل سنة الفجر الركعة الثانية، ونقرأها في الركعة الثانية بعد المغرب، جاء أنه تقرأ بعد المغرب في السنة قل يا الكافرون قل هو الله أحد، وتقرأ بعد الطواف. شوفوا المواضع التي تقرأ فيها. إذن هذا يدل على أن أيضا لها مكانة تقربك من الله حتى في صلاتك. إذن ما هو معنى هذه الآية؟ شوف قال قل هو الله أحد، يعني أن الله واحد أحد في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته سبحانه جل في علاه، لا مثل له ولا ند له، واحد أحد. وقالوا إن اسم الأحد في الإثبات لا يجوز إطلاقه إلا في حق الله جل وعلا، لكن في النفي تقول ما جاءنا من أحد يجوز، لكن تقول فلان أحد لا، ما يطلق إلا على الله. هو من أعظم الأسماء اسم الله الأحد الواحد الأحد. قال قل والله واحد الله الصمد. الصمد من الأسماء العظيمة العجيبة التي اشتملت على معان فيها إجلال الله عز وجل. الصمد هو الذي تصمد إليه الخلائق وتتوجه إليه. وقالوا هو الذي لا جوف له ولا يأكل ولا يشرب. لماذا؟ قالوا لأنه الغني عن غيره، الغني عن غيره، العظيم السيد. هذه كلها معاني الصمد، العظيم في سؤدده، الغني عن الخلق. ثم قالوا المنزه عن كل عيب ونقص، بدليل أنه قال لم يلد ولم يولد، تأكيد هذا المعنى، لأنه الذي يلد ويولد الأب يحتاج الابن والابن يحتاج إيش؟ والله عز وجل لكمال غناه وكمال عظمته وكمال سؤدده ولا نقص فيه ولا عيب فيه لا يحتاج للوالد والولد سبحانه في علاه. ثم قال ختمها بخاتمة تهز القلوب، قال ولم يكن له كفوا أحد، أي اسمع الله ليس مثله أحد. إذا جئت تقف بين يدي الله وتصمد إليه في دعائك وحاجتك وأنت ترفع يديك، استحضر أن الذي تدعوه على كل شيء قدير ويملك الملك كله ويفعل ما يشاء ولا يعجزه شيء وليس كمثله شيء سبحانه وتعالى، لأنه المتفرد مالك الملك. فأنت تدعوه لا مالك إلا هو، تخاف من ولا ترجو إلا الله، لأن بيده مقاليد الأمور كلها. بالله عليكم كيف تعلق قلبك بالمخلوق الذي لا يملك شيء؟ أنت تذهب في سراب، علق قلبك بالملك. إذا جئت تقول يا رب لي حاجة أنت أدرى بها، اللهم اقضها يا رب، لا تلتجئ ولا تلتجئ إلى غيره. هنا لأنه لا كفؤ له، لم يكن له كفوا أحد، لا يعجزه. لما تقول يا رب أنا أريد مال، أريد بيت، أريد زوجة، أريد وظيفة، أريد توفيق في العباد، أريد صلاح الأبناء، أريد أي شيء، اعلم أنك تطلب الذي على كل شيء قدير ولا يعجزه شيء، ليس كالمخلوقين. أنت قد تأتي إلى ملك من ملوك الدنيا لو عنده كل الأموال، لكنك قد تطلب طلب ما يستطيع يجيبك. لو قلت له مثلا أنا مريض لا سمح الله بالسرطان، يستطيع يشفيك؟ ما يستطيع. لكن الذي يشفي من؟ الله. الملك نفسه يريد أشياء ما يستطيع يحققها، يريد صلاح ابن ما يستطيع، يريد هداية زوجة ما يستطيع، يريد ملكا آخر ما يستطيع، لكن الله على كل شيء قدير سبحانه وتعالى. ثم قال الآية العظيمة الأخرى الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. بعد ما ننتهي من السورتين تأملوا أنها كلها تعظيم لله وإجلال بشكل عجيب، ولذلك ورد فيها من الفضل ما يورد في غيرها. ثم نأخذ القواعد المتعلقة بهذه السورتين نطبقها التي يشير لها المؤلف. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، أول ما بدأ بذكر الألوهية وإفراده بالعبادة ثم بدأ بالوصف، قال لا إله إلا هو الحي القيوم. الحي القيوم اسمان من أسماء الله، قيل أنهما اسماء الله الأعظم الذي يدعى به أجاب. لماذا؟ قالوا لأن كل الأسماء الأخرى متعلقة بها. ليش؟ لأنه لو قلت الرحيم فإنه لا يمكن أن يكون رحيما وهو غير حي، ولا لا؟ لا يمكن أن يكون كريما وهو غير حي. فالحياة متعلقة بكل معاني الأسماء، فقالوا الحياة ترجع إليها معاني كل الأسماء، الحياة والقيومية. الحي الذي لا يموت. ثم قال القيوم، القيوم أي القائم بأمر عباده ولا يخفى عنه شيء ويدبر أمورهم، قيوم، هذا معنى القيوم، الحي القيوم، فهو مع حياته وقيومته. ثم قال
لا تأخذه سنة ولا نوم. طيب في الآية الأخرى الأولى قال لم يلد ولم يولد، هذا نفي مفصل ما هو مجمل ولا لا؟ ما السر؟ ما القاعدة؟ مفصل، قال لا تأخذه سنة النوم. في الأول إيش قال هناك؟ لم يلد ولم يولد. ترجع إليهما جميع الأسماء الحسنى، لأنه لا يمكن أن تثبت أسماء أخرى إذا لم تثبت الحي القيوم، كلها مترابطة. فهذه أعظم الأسماء التي ترجع إليها معاني كل الأسماء ترجع إليها. طيب من يقول لي جاء هنا النفي مفصلا ما السر؟ خلاف القاعدة ذكرناها، لم يلد ولم يولد وقال ايش؟ لا تأخذه سنة ولا نوم. هذا نفي مفصل، أشياء معينة. السبب الأول أشار إلى زميلكم، إذا كان الله في معرض الرد على من سبه أو تنقصه كما فعل النصارى فقد نسبوا له الولد ولا لا؟ فهو يرد عليهم، هذا استثناء. طيب لا تأخذ سنة ولا نوم، في سبب ثاني. لا سلب، لكن فيها كمال الضد وهو الحياة القومية. لا أيوة، لا هذه تتبع السبب اللي ذكره أنه رد على من نسبه، لكن السبب الثاني لدفع توهم قد يعرض للذهن أثناء القراءة، أثناء ذكر الاسم أو الصفة. كيف؟ الآن لما أقول لكم الله حي قيوم وسكت، شوف يا أخوان بلاغة القرآن وعظمة الله، إيش فائدة أنه قال لا تأخذه سنة ولا نوم؟ أضاف معنى جديدا عندك، لأنك أنت تعرف في الحياة البشر أنه قد ينام هو حي ولا لا؟ فتقول يمكن الله ينام، صح؟ فأكد عليك وقال انتبه من كمال حياته وقيومته أنه لا تأخذ الغفلة البسيطة ولا النوم. واضح؟ هذا سر أن يقول لا تأخذ النوم حتى يؤكد لك كمال حياته وقيومته. وهذا يقودنا إلى القاعدة التي ذكرها المؤلف الأخرى، وهي ترى لازم تذكروا قاعدة نسيناها لما قال في المؤلف الصفحة اللي قبلها، قال وقد جمع فيما وصف به نفسه بين النفي والإثبات أن الله عز وجل لما ينفي عن نفسه شيء، انتبهوا، النفي يكون يتضمن إثبات كمال الضد. فإذا قلنا أنه لا يأخذ سنة ونوم يتضمن كمال حياته وقيومته. لما قال لم يكن له كفوا أحد يتضمن كمال أحديته. واضح؟ كلما إذا جئنا ننفي عن الله شيء يتضمن كمال الضد. فإذا قلنا لا يعجزه شيء كمال علمه وقدرته. إذا قلنا لا تأخذ سنة النوم لكمال حياته وقيومته. قلنا لم يكن له كفوا أحد لكمال أحديته وصمديته. واضح؟ إذن نثبت كمال الضد. ثم ذكر بقية هذه، يعني تكلم العلماء في قوله الكرسي لما وسع كرسيه السماوات والأرض، هذه لطيفة من اللطائف. إيش معنى الكرسي؟ فيها 3 أقوال، الصحيح منها قول واحد. قالوا العلم، وهذا غير صحيح وأثر ضعيف جدا عن ابن عباس أنه فسره بالعلم. والثاني أنه العرش، وهذا أيضا ضعيف لأنه ورد أن الكرسي غير العرش. الصحيح أن الكرسي هو موضع قدمين الرب جل وعلا. الكرسي هو موضع قدمي الرب جل وعلا. طيب اقرأ. توكل على الحي الذي لا يموت، يريد يثبت اسم الله الحي والصفة المستنبطة منها ايش؟ الحياة. والتوكل العلماء قالوا أن التوكل هو تفويض، انتبهوا، قالوا هو تفويض الأمر إلى الله مع الأخذ بالأسباب. تفويض الأمر إلى الله مع الأخذ بالأسباب. يقولون يكون هناك تعلق بالقلب بالله جل وعلا، واستغناء به مع الأخذ بالأسباب. يعني استغناء بالقلب وتفويض الأمر إليه 3 أمور: استغناء بالقلب وتفويض الأمر إليه مع الأخذ بالأسباب. هذا هو التوكل الشرعي، 3 أمور: استغناء بالقلب وتفويض الأمر إليه، تقول الأمر إلى الله، فوضت أمري إلى الله بيده مقاليد كل شيء، هذا من التوكل. ثم الثالث تأخذ بالأسباب.
ما يمكن يكون توكل من غير أخذ من الأسباب. إذن هذا هو التوكل. وتوكل على الحي الذي لا يموت، أثبت عدم الموت مع إثبات قبل إيش؟ نفى عن نفسه الموت وأثبت كمال حياته. واضح؟ هنا فائدة يعني نادر ما تذكر. يقولون التوكل عبادة محضة لا يجوز أن تصرف أو يقال، يعني ما يجوز تقول توكلت على الله ثم عليك. وبعض الناس يقول عشان أخرج من الشرك، لا، حتى ثم ما يجوز، ما يجوز ثم، ما أحد يتوكل عليه إلا الله. يعني هذه مثلها مثل تقول أبى أصلي لله ثم أصلي عليك مع جهتك لك. التوكل ما فيها ثم ولا غيرها. التوكل هذه ترى تحصل أخطاء عند بعض العامة، يقول توكلت على الله ثم عليك، لا، حتى ثم ما تقولها، ما يجوز. لأن التوكل استغناء بالقلب وتفويض الأمر إلى الله وحده دون ما سواه، عبادة محضة خالصة لله. واضح؟ نعم. هذه أسماء الله الأربعة، الأول والآخر والظاهر والباطن، أسماء لله جل وعلا، نص صريح. من فسرها؟ فسرها النبي صلى الله عليه وسلم، ولا نحتاج إلى أحد. الله قال، الرسول صلى الله عليه وسلم قال: اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. الأول الذي ليس قبلك شيء يعني كل المخلوقات جاءت بعده ومن خلقه، فهو وحده ليس قبله شيء. واضح؟ كل مخلوقاته جاءت بعده فلا أحد قبله أزلا وأبدا. واضح؟ والآخر لأن كل شيء هالك إلا وجهه، فهو باق أزلا وأبدا، الآخر الذي ليس بعده شيء. واضح؟ كل شيء سوف يزول إلى الله جل وعلا، لا يهلك ولا يموت، وكل الخلق يحل ويجوز عليهم الفناء والذهاب إلا الله جل وعلا. فالله هو الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء. ثم قال: وهو الظاهر الذي ليس فوقه شيء، إثبات العلو لله عز وجل. وفوق علو الله سوف يأتي في كلام المؤلف، راح نتكلم عن أنواع العلو والظهور، ثلاثة أنواع: علو الذات والقهر والقدر، راح يأتي الكلام عنها. ثم قال، وانتبهوا ترى مهم جدا نقف عند اسمه الباطن الذي ليس دونه شيء. الباطن بمعنى القريب من عباده، القريب من عباده. وقربه نوعان: قرب عام بعلمه، فهو مع خلقه بعلمه فلا يخفى عليه شيء، وهو معكم أينما كنتم، يعني قريب منكم، وهذا هو الباطن، اسم الله معنى اسم الباطن، فلا يخفى عليه شيء ويعرف حالكم. وهناك قرب خاص، وهو معيته الخاصة وقربه لعباده المؤمنين بالنصر والتأييد. كلا إن معي ربي سيهدين، إنني معكما أسمع وأرى، وكان حقا علينا نصر المؤمنين، غيرها. نعم. أحسن الله عليكم. وقوله عز وجل: وهو العليم الحكيم، وقوله: وهو العليم الخبير، وقوله تعالى: يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وقوله تعالى: وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وقوله عز وجل: الله الذي خلق 7 سماوات من الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. وقوله تعالى: إن الله. طيب، المؤلف في الآيات اللي سردها لإثبات صفة العلم واسم الله العليم، كل الآيات التي ذكرها المؤلف إثبات صفة العلم، وهي من أشرف الصفات وأعلى الأسماء، وذكر الآيات التي تدل عليها. وعلم الله عز وجل شامل لا يشبه علم المخلوقين، علمه وسع كل شيء سبحانه وتعالى، وذكر الآيات الدالة على ذلك، ولا نقف عندها كثير. نعم. أحسن الله عليكم. وقوله تعالى: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، وقوله: ليس كمثله شيء. الرزاق ذو القوة المتين اسمان الله عز وجل، الرزاق والمتين من أسماء الله. الرزاق لأنه كثير النعم، كثير الأرزاق عليك، جاء بصيغة المبالغة الرزاق. فالمال نعمة والزوجة نعمة، يعني المال رزق
والزوجة رزق، والأبناء رزق، والوظيفة رزق، والهداية للدين رزق، والعلم رزق. فأنت ترفل في نعم عظيمة، نعم الدنيا والآخرة. فلذلك كان الرزاق صيغة مبالغة. ولذلك يقولون الله عز وجل وحده نفرده بالإحياء والإماتة، يعني أنه وحده لا يحيي ويميت، ولا قالوا والرزق. انتبهوا، خطأ لفظي، يقول نفرد الله وحده الرزق، خطأ. الرزق لأنه يقصد به صفة الرزق، الرزاق. الرزق الآن الله بيده وحده الإحياء والإماتة والرزق، وليس الرزق. انتبهوا، الرزق هو الذي أنت تأكله وتشربه، أما الرزق فهو من الله الفعل. واضح؟ نعم. نعم. المتين قالوا هو النهاية النهاية في القوة وفي الرزق. يعني المتين هو اسم لله عز وجل، لكن النهاية في كل شيء. المتانة هي النهاية في كل شيء وأعلى كل شيء، في الرزق والعلم وفي كل شيء، فهو بلغ الغاية والكمال في كل شيء أوصافه سبحانه وتعالى. نعم. نعم. السمع والبصر صفتان من اسم الله السميع والبصير، ومن أسماء من صفاته السمع والبصر، وهذه يثبتها كما قلت لكم حتى الأشاعرة، السمع والبصر لله جل وعلا. نعم. المؤلف سرد في هذه الآيات إثبات صفة الإرادة والمشيئة لله جل وعلا، صفة الإرادة والمشيئة. وإرادة الله ومشيئته نوعان، انتبهوا، الإرادة الكونية القدرية، وهي الشاملة لكل شيء، كل ما يقع في الكون من خير وشر وكفر وإيمان وطاعة ومعصية، وكل ما يحدث في الكون هو بإرادة الله الكونية القدرية. النوع الثاني الإرادة الشرعية الدينية، وهو ما يريده الله منا شرعا ودينا، فهو لا يريد إلا الطاعات ولا يريد إلا الخير. واضح؟ فالله عز وجل، طيب قد يقول واحد قائل منكم ما الفرق بين الإرادة الكونية والشرعية؟ إذا كتبت الفرق ارتحت. يقول ابن تيمية رحمه الله وكثير من العلماء أساس ضلال الفرق في باب القضاء والقدر أنهم لم يفرقوا بين الإرادة الكونية والإرادة الشرعية. فانتبه، الفرق الأول أن الإرادة الكونية عامة شاملة للخير والشر والإيمان والكفر، أما الإرادة الشرعية فلا تختص إلا بالخير وبالإيمان والطاعات. واضح؟ فالله، انتبهوا، تطبيق للفرق الأول، خلينا نطبق الفرق الأول عشان تفهم. فلو أراد الله أراد كونا وقدرا أن يكون في أرضه وفي ملكه أن يكون هناك إيمان وكفر، مسلمين وكفار، ويريد أن يكون في طاعات ومعاصي، ولا لا؟ أرادها، كتبت في اللوح المحفوظ. لكن ما الذي يريدها شرعا مننا؟ الطاعات والإيمان. نتقرب إلى الله بالمعاصي؟ لا، ولا يرضى لعباده الكفر، مع أنه قدره، ولا لا؟ فهو يريده قدرا ولا يريده شرعا. انتبه، هو يريده قدرا ولا يريده شرعا. طيب الفرق الثاني، قالوا الإرادة الكونية القدرية لا يمكن أحد يخالفها. بالله عليكم، هل أحد الآن ممكن يقول والله أنا بأتحكم في وين بولد، أنا بكون من القبيلة الفلانية ولا لا؟ أنت ولدت، ما لك اختيار، الله قدر أن تكون من القبيلة الفلانية وباللون الفلاني وفي المكان الفلاني، هذه أقدار من الله. قدر أن يكون في الكون أحداث معينة، لكن ما تقدر تخالفها. أما الإرادة الشرعية فيمكن العبد أن يخالفها. بمعنى الله ألم يأمر الناس الآن بيؤمنوا بالرسول صلى الله عليه وسلم ولا لا؟ كل اللي على وجه الأرض آمن بالرسول؟ لا. جاء واحد من بلد من البلدان قال أنا ما أؤمن بدينكم ولا برسولكم. خالف إرادة الله الشرعية ولا ما خالفها؟ خالفها.
الإرادة الكونية لا يمكن مخالفتها، الإرادة الشرعية يمكن مخالفتها. يفيدنا هذا في الفرق الثالث. الفرق الثالث هو متصل بالثاني، أن الإرادة الكونية القدرية ليس عليها ثواب ولا عقاب، لا مخالفة، ما تقدر تخالف، لن تسأل عنها يوم الحساب. أما الإرادة الشرعية هي التي عليها الجزاء والحساب. كيف؟ يوم القيامة الله ما بيجي يقول لك يوم القيامة يا عبدي أنا قدرت عليك في اللوح المحفوظ أنك راح تزني في المكان الفلاني، لا. إيش يقول لك؟ يقول يا عبدي ألم تعلم أنني أردت منك الإيمان والصيام والعفة ورفضت؟ تقول نعم بإرادتي يا رب. قال عليك أعاقبك، جاءك أنبيائي ورسلي وجاءوك بالقرآن والسنة ورفضت، أنا أعاقبك على هذا، لا أعاقبك على ما كتب في الإرادة الكونية القدرية. واضح؟ العقاب يكون على لأنك باختيارك تخالفها، بمقدورك إيش؟ بإرادتك تخالف أمر الله الشرعي، تقول لا أنا ماني مصلي، أنا ما راح أكون عفيفا، عليها تحاسب. وضحت؟ عرفتم الفرق بين الإرادة الكونية والشرعية؟ مسألة تتعلق بالإرادة المشيئة، ليس هناك اسم لله اسمه المريد ولا الشائي. انتبهوا، من يقول لماذا؟ لأنه ما جاء نص على الاسم، لابد يكون عليه نص من الكتاب والسنة، لكنها استنبطت هذه من الآيات، صفات فعلية، يفعل ما يريد، إن الله فعل ما يريد، يريد هذا فعل، فهي صفة فعلية، لكن لا إيش؟ ليست اسما، ما نستنبط منها اسم. نعم. أحسن الله عليكم. وقوله عز وجل وأحسنوا إن الله يحب المحسنين، وقوله تعالى وأقسطوا إن الله يحب المقسطين، وقوله تعالى فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين، وقوله عز وجل إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين، وقوله تعالى فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، وقوله عز وجل إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص، وقوله تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم، وقوله تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه، وقوله عز وجل إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، وقوله تعالى ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، وقوله تعالى وكان بالمؤمنين رحيما، وقوله عز وجل كتب ربكم على نفسه الرحمة، وقوله وهو العزيز الحكيم، وقوله تعالى والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. طيب، والمؤلف سرد لنا عدة صفات. المحبة أن الله يوصف بأنه يحب، ويحب أيضا الله جل وعلا، قال في الآية يحبهم ويحبونه، فالله من صفاته الفعلية المتعلقة بإرادته أنه يحب سبحانه وتعالى من شاء، وهذه أنكرها المعتزلة وتأولها الأشاعرة ونفوا من صفات الله. إيش كان حجتهم؟ هم إيش جابوا قاعدة، قالوا صفة أن المحبة هذه للبشر ما تليق بالله. قلنا سبحان الله، ألم تصف الله بالسمع والبصر ولا لا؟ الأشاعرة. طيب ليش فرقتم؟ البشر يوصفون بالسمع والبصر، تقول لا الله ليس كمثله شيء، نحن نقول في هذه مثلها، الله ليس كمثله شيء. جاء المعتزلة نفوا كل الصفات، المعتزلة قالوا ما نحن ما تقدروا، ما قدرتم علينا، قل لا نقدر عليكم. ألم تسموا الله بأنه عليم وكريم؟ طيب البشر يسمون عليم وكريم، قالوا لا الله ليس كخلقه. جاء شيخ الإسلام وضع قاعدة وهي عند السلف طبعا، القول في الذات، القول في الصفات كالقول في الذات، أو العكس. الآن تقول ذات الله لا تشابه ذات المخلوقين، قولوا صفات الله لا تشابه ذات المخلوقين، انتهى، والإشكال يزول من عندكم. فهم جاءوا بحجة تناقضوا، قالوا ما نثبت المحبة لله، ليه؟ قالوا هذه من صفات المخلوقين، الغضب هذه من صفات المخلوقين. طيب الله ذكرها في القرآن، قولوا أنه يثبت له محبة ليس كصفات المخلوقين. طيب تشبه المخلوقين، طيب أنتم تثبتون الله اسمه العليم والعبد يسمى عليم، والله اسمه الكريم والعبد يسمى كريم، قالوا الله ليس كخلقه، قولوا كذلك صفات الله المحبة ليس كخلقه. فالقاعدة القول في الذات كالقول في الصفات، وهذه حجة ترد على كل الطوائف المنحرفة التي احتجت بحجة عليلة وأصبح ذنب. القول في الذات كالقول في الصفات، يعني الآن ذات الله أحد يقول الله يشبه خلقه؟ لا معتزلة ولا جهمية ولا أشاعرة ولا أحد، ولا سنة ولا أحد. طيب ممتاز، الله وصفاته، هل في إذا قلت لك الصفات نثبتها؟ قل نفسها مثل ما قلت في الذات، أن نثبت الصفات كما تثبت وجود الله، أثبت إيش؟ صفاته أن ليس كصفات المخلوقين، كما أنك تقول أن ذات الله ليس كذاته،
كذات المخلوقين. ثم ذكر المؤلف بعد ذلك بعد صفة المحبة التي وردت في آيات كثيرة ذكر الرضا رضي الله عنه ورضوا عنه، وهي من الصفات التي يوصف بها الله جل وعلا. ثم قال صفة الرحمة، جاب الأحاديث الكثيرة أنه رحمن ورحيم، أسماء لله عز وجل يسمى بالرحمن وبالرحيم. وثم ذكر العزيز الحكيم ذو العزة والحكمة. طبعا الحكيم العلماء تكلموا، الحكيم يتضمن ثلاثة أمور من معاني الحكيم. أولا أي صاحب الحكم والأمر وصاحب الشرع، فإنه قضى وحكم، فهو الحاكم على هذا الكون وهو الذي يشرع سبحانه وتعالى. والحكيم أي ذو الخبرة وذو الحكمة، فيقال فلان حكيم. البشر ضاع خبرة، اللي يضع الشيء في موضعه، والله عز وجل لا يمكن أن ينأى عن هذا الوصف العظيم، أنه يضع الشيء في موضعه لغايات محمودة ويعرف مآلات الأمور. هذه الغايات المحمودة هو الذي يختلف فيها عن الخلق. الخلق قد يضع الشيء في موضعه من غير قصد، جاءت كذا ولا لا، لكن الله عز وجل يضعها لأنه العليم الحكيم. بعد العزيز الحكيم قال فالله خير حافظا، من أسمائه الحفيظ سبحانه وتعالى، الذي يحفظ العباد، يحفظ كل أعمالهم مكتوبة عندهم ويوم القيامة وفي القدر السابق وما تكتبه الملائكة، وأيضا حفيظ يعني يحفظهم من الشرور ومن كل الآفات ومما يسوءهم، معنى الحفيظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. نعم، أكمل يا شيخ. وما يقتل يريد يثبت صفة الغضب. نعم، صفة السخط، أن الله يسخط على من نعم، على المؤمنين الكفار. نعم، الانتقام، يوصف الله بأنه ينتقم من المجرمين والكفرة. نعم، نعم، يوصف بالكره سبحانه وتعالى، يكره الكفر والكافرين، يكره انبعاث هؤلاء. نعم، فالحديث معروف، كره لكم قيل وقال وكثرة السؤال إلى غيرها. نعم، يوصف الله بأنه يمقت الكفار. نعم، وهو شدة البغض والكره لهذا الأمر. نعم، الإتيان، يوصف الله أنه يأتي. وهذه الآية عجيبة، ردت عليهم قالوا إيش؟ قال إلا أن يأتيهم الله، قالوا تأتي آيات الله، يؤولها. طيب ايش تفعلون في الآية اللي بعدها؟ يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يمكن يكون معناها يأتي آيات ربك أو بعض آيات ربك؟ لا، أن الله يأتي سبحانه وتعالى إتيانا حقيقيا يليق بجلاله جل وعلا. نعم، طيب خلاص، المجيء، إثبات صفة المجيء. نعم، قف عند ذلك الأذان. بيستعدوا الصائمين وغيرهم. خلاص الآن نكمل إن شاء الله بعد دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترى النم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار.